السلام عليكم. في البداية الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم بغيت نشارك معكم واحد المناظر خلابة عجبتني بزاف نشاركها معكم ديال مدينة الحسيمة. كما غتشوفوا معايا الخضورة والجبال والبحر، واحد المناظر ما تشبعوش منها، سبحان الخالق. كما كتشوفوا هنا الاوتيل، وهنايا الناس مصطفين، وهنا البحر هادئ طبعا، وكاين جميع لوازم التسلية للوليدات والكبار. هنايا كما كتشوفوا معايا مناظر خلابة رائعة جدا، سبحان مصوريها. كما كتشوفوا الدنيا حامرة، وهذا الشاطئ كترتادو كيمشيو له الناس ديال مدينة الحسيمه والناس اللي الزوار ديالها. هنا هذا غير في وسط المدينة، شاطئ كيمادو. في وسط المدينة كاين عندهم واحد جوج شواطئ، 3 4، وعندهم على برا شواطئ كثيرة، منها شاطئ الصفيحه، ماشي على برا كاع ولكن بمجاوره لوسط المدينة. هو اللي مشهور بزاف و bien équipé وفيه مقومات. وهنايا او كاين شواطئ طلع يوسف وبزاف الشواطئ اللي كاينه هنايا. وكاين كالابونيطا، شاطئ كالابونيطا. هنا كاين واحد المرسى حدا شاطئ كيمادو. هنا كاين الاوتيل، la piscine، الناس اللي كيرتادوا الاوتيل. كاين هنا piscine للاطفال والكبار اللي بغى يمشي la piscine ما يمشيش للبحر، المسبح. كما كتشوفوا هنايا معايا مناظر خلابة عجبتني بزاف وقلت علاش ما نشاركهاش معاكم. هنا كما كتشوفوا الجبال والخضره الجبال والعمارات والاقامات، اقامات في جميع المناطق ديال مدينة الحسيمه. كاين حتى في الجبل كاين الاقامات والعمارات والمباني والادارات. صراحة هنايا كاينه هنا الاوتيل، وهنا الشاطئ ديال كيمادو. الصراحة واحد الشاطئ هادئ وزوين بزاف، عجب الاطفال والكبار. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم الصور اللي كنتقاسمها معكم، واللي ما زارش الحسيمه نتمنى تعجبوه الصور ويزورها. الصراحة مدينة جبلية ساحليه، عندها بزاف ديال المناظر ومخدومه مزيان، طرق، جميع الاشياء اللي فيها ودايره بها زوينة بزاف. حتى الناس ديالها الله يعمر لهم الدار مزيانين وناس طيبين. كما كتشوفوا معايا هنا صورت لكم غير شاطئ كيمادو، ما صورت لكمش جميع الشواطئ لان كان سبق ليا وجيت وصورت جميع الشواطئ. هنا هاد الشاطئ هاد المرة عجبني بزاف. قبل كنا جينا له ما عجبش الاطفال ديالي، هاد المرة هو اللي عجبهم. كانوا كيقول لك لا ما نمشيوش الشواطئ الاخرى، نمشيو غير لهاد الشاطئ ديال كيمادو، غير في ال centre وسط المدينة، ما كتحتاج لا سيارة لا حتى حاجة باش التنقل، كتمشي غير على رجليك وكتهبط له. فيه السلالم كتهبطها وكتمشي بالصحة والراحة. كما كتشوفوا معايا هاد المناظر، كما كتشوفوا معايا هنا مناظر لا يعلى عليها، كتمتع النظر وتثلج القلب. هنا غير من السكن ديالنا اللي كنا كاريينو، هنا كتطلع على واحد ال restaurant واوتيل، وفي نفس الوقت كتطلع على هاد اوتيل كيمادو هو الشاطئ ديال المجاور له، والميناء والجبال. هاد الشاطئ كما سبق لي وقلت لكم تواجد في وسط المدينة. هنا المصطافين يتمتعون بجو بارد وبالبحر والسباحة. هنايا الأطفال كيتسلاو في المراكب البحرية كما غتشوفوا معايا، فرحانين كيتسلاو. كاين اللي كيسبح، كاين اللي كيلعب، كل واحد وشنو كيدير. كما كتشوفوا معايا مناظر خلابة. نتمنى تروق لكم هاد المناظر اللي تشاركتها معكم، ونتمنى الصور يكونوا واضحة. سمحوا لي على التصوير. هادو هما اللي اقترحت عليكم اليوم، وكما كتشوفوا معايا هاد المناظر واللقالق والاشجار والجبال، الصراحة مناظر ما تسخاوش تغمضوا عينيكم بقوة ما زوينة. ونتمنى اترك لكم وما نطولش عليكم، عاد نخليكم مع الصور اللي اختاريت لكم، ونتمنى اللي كان سبق له وشاف مدينة الحسيمة وزار هاد الشواطئ اللي في وسط المدينة واللي بالجوانب، يرد ليا عليا ويكتب ليا واش عجبوه ولا لا. والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نخليكم مع الصور الرائعة، سبحان الخالق.